امير امير. صباح الخير، صباح الخير. صباح النور. صباح الخير. والله صباح ما ايش اسمه الاكل خلص من الصندوق حقي، اعطيني شوية اكل اذا شنو؟ والله عندك. خليني اشوف. اوه بقالك فقط bucket ماي. اي والله ما ظل اكل. اوه والله انك مسكين يا اخوي. دقيقة خليني اشوف. عندي خبزايه، ولكن هاي الخبزايه اللي يعني خافاني اجوع. اي خلينا نقسمها بيناتنا يلا. ما يصير، هي اصلا صغيرونه هاي الخبزايه، ما يصير ان احنا نقسمها على اثنين. ليش ما يصير؟ خلينا نقسمها. صغيرة ما تشبع. يا الله شنو بدي اسوي يعني الحين؟ طيب شنو رايك تروح تشتري لنا يعني ما ادري شنو راح تبيع. خلاص روح بيع هاي ال crafting table وجيب لنا مقابلها على الاقل حبتين او ثلاث حبات خبز. تعال اخذ، بيع يلا فكرة حلوة. اي والله فكرة حلوة. يلا روح بيع ال crafting table. راح اخذها لسوق الخرده ببيعها هنيك وبشتري شو اسمه بثمنها اكل. اي كفو عليك، روح لسوق الخرده. يلا دير بالك، دير بالك اخوي، دير بالك من النصابين، اكو هواي نصابين هناك بسوق الخرده. لا تخاف، ما راح ينصب علي ولا واحد. خاف يجيك واحد يقول لك هاي سعرها فقط حبة cobweb، دير بالك تقول له اقبل، اخذ فقط مقابلها حبة فحم او حبة iron، okay؟ ما عليك، ان شاء الله ما ببيعها غير بحبة iron. إيه؟ خلاص وبحبة ال iron تجيب لنا مقابلها اكل او دجاج، okay؟ ان شاء الله. يلا باذن الله. يلا السلام عليكم اخوي. راح ارجع انام، يلا مع السلامة. يلا مع السلامة اخوي، يلا السلام عليكم. يلا راح ارجع انام. امير افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب بسرعة بسرعة بسرعة. ما راح تصدق شنو لقيت امير، لقيت شيء خرافي. شنو صار؟ اجت الفرصة امير، اجت الفرصة لحتى نغير حياتنا ونصير اثرياء انا وانت. شنو؟ شلون يعني؟ لقيت diamond؟ لقيت فلوس؟ لا لقيت ما احسن من ال diamond واحسن من الفلوس بعد. What؟ شنو لقيت يا اخي؟ شاكو شنو موجود؟ ماكو شيء. شنو؟ تعال وراي، تعال وراي وراح تكتشف كل شيء لحالك. يلا تعال، تعال. جاي، راح اعرفك على السيد برج. يلا تعال. هلا سيد برج، هلا. السلام عليكم. هذا السيد برج. اهلا وسهلا خوالي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو مسويين؟ ان شاء الله طيبين. الحمد لله استاذ برج. طيب شو عندك اليوم؟ شو عندك؟ والله اليوم خالي عندي شغلتين، الشغلة الاولى اللي هو النفق الازرق مال الاولاد، اما النفق الثاني اللي هو النفق الاحمر مال البنات. واليوم قلت لازم ابيع هذين النفقين، اي لازم ابيعهن اليوم. اوه استاذ برج راح يبيع هذين النفقين. ايوه. طيب استاذ برج شنو موجود داخل كل نفق؟ اي طبعا هو ممنوع الصراحة اشوفكم شنو موجود داخل، بس بما انكم انتم يعني اصدقائي واعرفكم من زمان ويعني اشتغلتوا وياي قبل، فخلاص راح اقول لكم شنو موجود داخل هذا النفق. او نزلوا قلبوا. Okay تعال معي. يلا. خلي يشوف شاكو داخل هذا النفق الازرق. تعال ننزل، تعال نكتشف النفق الازرق. شنو موجود؟ اكو صندوق ذهبي واكو صندوق diamond ي. اي والله شيء كلش حلو، صندوق مصنوع من الذهب امير. اي والله يا ريت انه يكون من نصيبنا، يا رب يا رب. بس شلون نورطه هاي؟ اي طيب بعد ما شفتوا هذه النفق مال الورود الزرقاء، هسه روحوا شوفوا النفق مال الورود الحمراء. يلا امير، يلا تعال شوف، تعال نكتشف النفق الاحمر. يلا بسم الله خلينا نشوف. يلا. لا شنو هذا النفق؟ هذا النفق مثل النفق، مثل البيت مالتنا، كلها خيوط مال عنكبوت وشغلات تعبانة. إيه نفق فقراء. يلا خلينا نطلع يلا. استاذ برج الصراحة احنا ما نريد هذا النفق مال الورود الحمراء، احنا نريد هذا النفق مال الورود الزرقاء مال الاولاد. اي خالي ماكو، مستحيل، يعني القانون هو كالاتي، لازم كل واحد ياخذ له نفق، ممنوع اثنيناتكم تعيشون بنفق واحد، يعني هذا القانون يقول. يعني ليش القانون هيك يقول؟ اي لان اكو الشرطة راح تجي تسجنكم اذا راح تنامون ويا بعض. اي ما يصير، كل واحد لازم يعيش ببيته خالي. اي الشرطة راح تجينا؟ والله خفت انا يا اخي. شنو الحل سيد برج؟ شنو الحل يا اخي؟ بس قل لنا. الحل هو بكل اختصار، واحد من عندكم راح يختار النفق الورود الزرقاء، واحد من عندكم راح يختار النفق الورود الحمراء، okay؟ سهلة يلا سهلة. النفق الازرق الي، يلا. لا الي والله الي، لا وخر لا الي. لا بس هاي شنو زعطيت؟ شنو تتعاركون زعطيت؟ خلاص راح نسوي لنا تحدي، واللي راح يفوز بهذا التحدي هو اللي راح ياخذ هذا النفق الازرق الجبار، okay؟ اي فكرة حلوة، يلا. ولكن استاذ برج شنو هذا التحدي اللي انت راح تسوينا اياه؟ والله العظيم خليني افكر، شنو انتم تردون نوع من التحديات؟ باركور، انا حاب الباركور، انا قوي بالباركور. يلا وأنا موافق بعد، يلا وأنا موافق، أنا موافق على الباركور. اوه باركور، لازم ادور لكم هسه على باركور يكون كلش صعب وما حد يقدر يعبره. ليش صعب؟ لا صعب. ويمين بالله راح اسوي لكم باركر جدا صعب، وراح اسوي لكم هيجي مرحلة يكون فيها القزاز وما راح تقدرون تعبرون هاي المرحله، راح ادبكم يا ورعين. oh my God، هذا ليش استاذ برج كذا راح سيد برج؟ يعذبني. لا، كله أرجوك أستاذ بسببك برج، امير. سهل علينا شوي. خلاص انا راح اعطيكم اياه كلش صعب هذا التحدي. اللي يريد يروح يروح، اللي ما يريد خليه يقعد هنا وما ياخذ هذا النفقه، okay؟ راح تكون فقراء وتعيشون بهذا البيت الديم طول حياتكم، okay؟ خلاص لا، انا ما راح أستاذ برج. استسلم، انا راح ما راح اضل، يلا. أستسلم. انا راح اضل. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم يا صديقي، ونروح ندخل نجرب هذا التحدي. يلا يلا، انا جاهز، يلا نقدر ننطلق، يلا. يلا بسم الله يلا الرحمن يلا، الرحيم. تعال تعال. يلا، بسم بس الله. استاذ برج، ما قلت لي شنو موجود داخل هذا الصناديق مال النفق الورود الزرقاء؟ طبعا داخل اغاني الصناديق مال النفق الورود الزرقاء شغلات كلش كلش اسطوريه، يعني مجرد ما انت تكتشف شنو داخلين تلقائيا راح تصير كلش غني، فهمت علي خالي؟ أوه، امير راح نصير راح اثرياء. افوز، انا راح افوز عليك، اي راح افوز عليك. احلامك. لا. احلامك. لا لا، انا راح افوز عليك خالي. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، شنو لازم نسوي استاذ برج؟ يلا لازم هسه تضغطون على هذا ال pressure plate في نفس الوقت، okay؟ دير بالك انه انت تضغط على ال pressure plate قبل لا يضغط صديقك، لازم بنفس الوقت تقمزون عليه، تمام؟ يلا. okay، سهلة. لازم سهلة. لازم سهله. نقفز على هذا ال pressure plate، يا ساتر. تعال يلا يلا صديقي. يلا يلا. صديقي. يلا يلا، انا جاهز. يلا راح يلا. نقفز. يلا، اسمع. هاي. لا، ليش قفزت؟ ليش ليش؟ والله بالغلط. ليش؟ سامحني سامحني سيد برج، والله بالغلط، والله لا، سامحني سامحني، والله بالغلط. انا ما قلت لكم اثنيناتكم ويا بعض لازم تضغطوا. خلاص خلاص، اني غضبت. بما احكي معها امير، احكي معها. بما حتى كلمه. انه انتم خالفتوا القانون راح اخلي منو يفوز؟ امير سلو هو اللي راح يفوز بهذا النفق الازرق. لا لا لا، فزت، والله ما فزت، كان قصدي يا فزت. سيد Let's برج، لا. go. لا. Let's سيد go. برج. يا اخي راح، ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك تحكي؟ شنو؟ سامحني، والله ما كان قصدي، والله والله لا، بالغلط. ماكو ماكو، يلا روح انقلع انقلع بري خلاص. يا امير، شفت شنو اللي صار يا اخي؟ والله ما كان قصدي. خلاص، والله احس هذا مو عدل. خلاص استاذ برج، سامحه سامحه لصديقي ايهاب. خلاص ماكو مشكلة، بما ان انت قلت لي سامح خلاص راح اسامحه. يلا روح روح روح، يلا ماكو مشكلة، يلا شيء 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 شيء، يلا شيء. يلا let's go. يلا، let's لازم go. أدير تعال بالي هاي تعال، انا المرة. اضغط اضغط. يلا يلا، اضغط. يا ساتر، oh my God، شنو صرنا؟ شوف هذا المكان، والله خرافي. wow، والله مكان اسطوري هذا هو. wow. الباركر اللي حكانا عليه استاذ برج. اي شوف شوف شوف، مكتوب هني Oh my باركور. God. اي باركور إي، هو ده يقول لنا استاذ برج انه اول واحد راح يوصل هو اللي راح ياخذ النفق مال الورود الزرقاء، واللي راح يخسر راح ياخذ النفق مال الورود الحمراء، بس انا يلا. اريد النفق مال الورود الزرقاء. هاي المرة الي، هذا النفق الي هاي المرة. لا لا، الي انا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا، خلنا بدا نشوف، يلا، خلنا التحدي. نشوف. بدا يلا، التحدي. روح، بدا روح. التحدي، بدينا. روح، روح، اوه روح. اقول سلايم، يا ساتر. لا. okay طحت، اي كفر. طحت طحت طحت. كفر. طحت، حسب طحت. حسب. لا، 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 okay انا والله بلوكات صعب. ال diamond، بلوكات ال diamond كلش حلو. والله صعب يا أخي هذا wow، راح التحدي. اخلص. اكو بلوكة سلايم لازم توقف عليها. okay بعدين شنو؟ okay، جيت اي جيت شنو؟ لا لا، طلعت مرة اخرى يا لا. شنو المفروض نسوي؟ اي فقمه. اوه. وي. اوه، شوف شوف شو اعطانا، اعطانا تعويذه. لا، طحت تعويذة شباب. jump، اي والله صرت. اي اعطاك jump ببلوكة okay. ال emerald، ببلوكة ال emerald. okay، اوه لا، come on. قاعد اموت. يعني يمينا، والله صعبة كلش هاي ال jump. okay let's go، يا رب يا رب. okay وصلت الاولى كلش زين. okay الثانية كلش زين. الدرج، مرحلة الدرج. okay بعد شنو؟ لازم نروح هنا ولا شنو؟ يا الله. وين رحت؟ يلا تعال لك لك. يا اخي والله صعب هذا التحدي، مو مثل التحدي اللي راح. إيه يلا روح، وحدة اثنين، يلا لازم اني اوصل. بسم الله. okay checkpoint checkpoint، حلو. طبعا البلوكة الثابت checkpoint. شوف. okay. أنا لساتني oh my God، اكو بلوكة راح تصقع راسي، راح تصقع راسي. اعتقد هاي لازم على طول نروح بال diamond. اي على طول بال diamond، على طول يلا. بال diamond. وصلت لبلوكة ال emerald، الحمد okay. لله، يلا. اوي صعبة. اوه لا، طحنا، come on. okay. لا، طحت هذه كمان بعد. Easy. لا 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 لا، والله Easy. صعبة. okay حلو، هسه نجي هنا بهاي الطريقة. هاي اعتقد لازم نروح لها ركض، والله ما اعرف. يلا okay وصلت. okay. والله صعبها okay. أستاذ برج. oh my God، والله استاذ برج الله يوفقه. والله صعب التحدي الورع. تعبنا تعبنا تعبنا. okay. بس okay. الحفرة الي ان شاء الله، إن شاء okay. الله. oh my God، هاي شباب نفس الشيء، عشان احنا عبارة هاي مستحيل. لا، متت oh مرة my God، come on come on come on. okay ناخذ damage ناخذ damage. اعتقد لازم نروح له من هنا وبعدين نسوي let's go. سويتها. okay المفروض يكون عندنا هسه. Jump boost. Okay jump boost، jump boost كلش زين. وين وصلت فخمه؟ انا لسه بالبدايه. اي سهله، easy easy. والله صعبة صعبة. يلا روح اقفز. شوف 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 الاحتراف، شوف. يلا يلا. كفو. Easy، بسيطة بسيطه. بعدين هني في بلوكه فوقي. لا لازم على طول بالبلوكة ال diamond، على طول على طول ببلوكة ال diamond. اي هيجي كفو عليك. على هي يعني يسوي لها اللفة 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 اللفه، الفر ابو الفر. يلا يلا يا رب يا رب يا رب. يلا let's go. يا رب ساعدني والله علي. ولكن هاي اسمع اسمع، لا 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 ما تتلاغيش. اسمع اسمع، لازم تركض تركض تركض، هاي ما تنعبر، يبي لك ركض. شلون تركض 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 تركض. والله كفو امير قاعد يساعدني. ايه والله قاعد. ايه راح اوصل، لان اني راح اوصل، راح اخذ النفق الاسطوري وانت راح تبقى بلا نفق. لا طحت كمان. رجاك امير، بدي شو اسمه، بدي الحفرة تكون الي. لا شنو انت راح تاخذ الحفرة مال البنات الحمراء؟ شو السالفة؟ انا راح اخذ الزرقاء. لا يا اخي مو دائما. ويقولون الزرقاء مالت اغنياء والحمراء مال فقراء. ايه يا ورع والله راح افوز. Oh my God، هاي مال fence مرة صعبة. وصلت لك وصلت لك وصلت لك وصلت لك. Oh my God، الله يستر الله يستر. حلو. ايه اخذت checkpoint، ولكن هاي مال قزوز كلش صعبة، يقطع شكله. انا بسويها. Oh my God، والله خليه يشوف. طاح طاح ال noob طاح. ليش ما جاي؟ رجعني رجعني لك. Okay خليه يسوي kill. يلا. Oh my God والله صعبة، الله لا يوفقك يا استاذ برج. ايه هذا برج والله دمرني. Oh my God، لك شنو هذا؟ روح روح قبلي، روح روح شوف ال noob راح يطير. Okay بسم الله بسم الله بسم الله. Oh my God، لك شنو هاي؟ يا noob يا noob. Oh my God مرة صعبة. Okay خليني اجربها. Okay لحظة. بسم الله. يلا ركز. شنو رايك ادفعك؟ لا شنو؟ شنو رايك ادفعك ادفعك؟ تنجح الفكرة؟ يمكن جوز تنجح. Okay يا الله انا مش قد. والله لا اوريك. والله هاي راح نطول بيها، راح نطول بيها مليار سنة. يلا اتوقع ما راح نعديها يا اخي، مستحيلة مستحيلة، هي صعبة كلش. Okay دقيقة. لا oh my God. هاي سهلة، ولكن هاي مال قزاز مرة لا، مرة لا. Okay لحظة بسم الله. Oh my God يا شباب، بس المشكلة لسه في كثير من القزاز يا امير. اي يعني مو حبة، مو اثنين، مو ثلاث. Okay شوف شوف شوف، نطيت فوق الاولى، نطيت فوق الاولى والثانية bye bye. يا رب يا رب الثانية. يا ساتر يقطع شكله. حسبالك noob مثلك. لا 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 والله وقفت فوقها لكن طحت. لا والله قهر يا اخي. لا تدفعني لا تدفني لا تدفني لا تدفني. لا لا والله ما دفيتك، لا تدفني. Okay بسم الله بسم الله. Oh my God. اوه لا كلها بسبب شو اسمه، كلها بسبب برج. روح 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 روح، شوف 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 امير، شوف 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 شوف. لها في الاخر واحدة، اخر شو سويتها يا اخي؟ احتراف احتراف. شوف شوف شوف. Oh my God. لا لا تشوف لا تشوف يا امير، لا تشوف. Okay لا يا شباب come on، والله مرة صعبة، علقنا بيها، علقنا علقنا علقنا. شلون راح نعديها يا اخي؟ والله العظيم ما ادري ما ادري شلون. انا جاي اوقع كل شوي. لا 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 وخر، لا تدفني لا تدفني وخر. رميتني رميتني يا ورع. Okay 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 okay. لا كنت راح البس checkpoint. اخر واحدة اخر واحدة. شوف مرة. لا شباب لا كمان يا رب. هي الاولى. لا دفيتني. لا والله حسبالي انك دفيتني. Okay الاولى الثانية okay الثالثة. Let's go let's go let's go. راح افوز خلاص شباب، خلاص كملت. لا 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 ما كملت والله ما كملت. بعدكم مراحل ثانية مال قزاز، بعدكم مراحل ثانية مال قزاز. لا يا برج الله يوفقك يا برج، كله من وراء هذا استاذ برج. شنو هاي التحديات اللي جايين يعطينا اياه؟ مرة صعبة. يا طحت يا اخي. Oh my God. Oh my God oh my God. لا يا شباب لا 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 صعبة كلش كلش صعبة كلش. Okay بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. Okay checkpoint الثانية. مسكين اياب والله والله اقسم بالله. اصعب تحدي باركور بحياتي يا برج، لا توفقك الله لا يوفقك. يا ساتر. oh لا يلا عادي عادي، اهم شيء checkpoint، اهم شيء checkpoint. okay oh my god هاي صعبة همينه. yes okay يا امير، اخر واحدة يا رب يا رب، اخر واحدة checkpoint. عبرت. سويتها؟ اي بعد عندك مرحلة ثانية. oh my god شباب راح يلحقنا، oh my god راح يلحقنا، oh my god راح يلحقنا. افقع افقع افقع، لازم نفقع. okay هاي شنو؟ لا كمان يا الله كمان. اوه يا ساتر، لك شنو هاي؟ لك شنو هاي؟ oh my god هاي يحتاج لها تركيز، تركيز كلش. ها وين صرت؟ بالقزاز كالعادة يا اخي. اي بالقزاز، حلو. okay okay عبرت الاولى، الثانية امير شلون تنعبر هي؟ okay checkpoint checkpoint checkpoint. اوه لا تعال ساعدني يا اخي. لا طعت كمان كمان. اي هم زين اكو checkpoint، هم زين. يا رب يا رب يا رب. شنو راجع بالورا ولا شو؟ لا okay وين وصلت انت؟ وين؟ حلوين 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 حلوين. okay يا ابو الفره، ابو الفره، لا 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 صعبة مرة ابو الفره. oh my god يا شباب، لك شنو هذا؟ شنو هذا برج؟ والله الله لا يوفقه، جاي يعذبنا عذبنا برج. okay بسم الله بسم الله. oh my god لا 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 شباب لا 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 لا، جت لي فكرة جت لي فكرة. oh my god والله قلت اغش شباب، قلت اغش. okay على كيف؟ هاي ابو الفرر لازم تجي هيك. حلو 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 حلو، ولكن هاي شلون راح نسويها؟ الله يقطع ابليسه. والله لا اوريك. oh my god هذا برج، هذا برج، هذا عذبنا عذبنا. okay خلينا، والله لا يوفقك والله لسه بنفس المكان. خلينا نغش شويتين. okay كلش زين، ولكن هذا السلام يدمر يدمر يدمر. oh my god امير مستحيلة مستحيلة تصير. اي سويت، عرفت الحيلة، عرفت حيلتها يا شباب. ما حاجة انه احنا سوينا باركو على طول نصعد فوق بلوكة السلايم. okay لازم الواحد ينتبه. okay على طول هنا يا شباب، على طول. كمان كمان دقيقة، اذا انكسرنا هاي البلوكة نقدر نجي هيك. اي والله نقدر. ألف مرة بتتعب. مستحيل هاي طلعت شباب، اعتقد ما يصير، ما يصير انه احنا نسويها، ما يصير ما يصير، كلش بعيدة. بعدين هني امير سويتها اخيرا اخيرا، عبرت يا اخي. هاي مستحيل انك تقدر تعبرها والله العظيم. اعطيك شنو تريد اذا تريد تعبرها من اول محاولة. انا يعني ابو المرحلة اللي انا موجود بيها، يا لفه يا لفتين، هاي لفه كباب وشاورما هاي. okay يا الله اخي let's go. حلوة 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 حلوة، سويتها checkpoint. oh my god noobs only pros only. اني noob شنو يعني؟ احنا ما noob ما noob ما noob. اي هاي ابو الفره، لك شنو هاي؟ احنا بال ال noob وما قدرنا نسويها. يلا رجعني مال ال noob. oh my god هاي تخيل ابو الفره هاي الصعبة كلش. يلا رجعني noob، هاي كلش صعبة. يعني حتى اوصل لها الاول. كلش صعبة كلش، مستحيل نقدر عليها هاي. امير اكو درج هناك، والله حسبالي ماكو. اي اكو، طلع هنا درج. شلون ما انتبهت اوه سويتها. لا شباب والله سويتها. جاي تشوفون، جاي تشوفون شلون سويتها؟ okay والله لازم ننتقم منه برج والله. اي والله لا يعطيه العافية، ورطنا والله. شنو هذا التحدي يا اخي؟ صعب ابو الفر، صعب ابو الفر، صعب ابو الفر. اوه وين صرت؟ خلصت؟ وي خلصت. كذاب خلصت؟ والله خلصت. شوف انا وين، شوف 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 حفرة البنات اللي كالعادة. wow خلصنا ال map، خلصنا. oh my god والله انك محظوظ يعني noob. إيه لانك انت noob. امير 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 شنو رايك تهديني الحفرة هاي المرة يا اخي؟ لا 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 ماكو ماكو ماكو. شوف صار فيني يا اخي التحدي اللي راح هاي المرة اهديني الحفرة. ماكو no no. اي شنو صرت ثاني؟ رجعت اني بالقمه، اني بالقمه. شوف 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 شوف، هلا والله فزت اني. تن تن تررن تن تررن تن تررن تن تررن تن تررن تن تررن. ايوه اخيرا فزت عليك، فزت عليك، فزت عليك. let's go let's go let's go. اي برج برج تعالوا تعالوا. يلا يلا يلا. يعني برج راح احكي اليوم، راح برج راح احكي. تفضل احكي. الفائز رسميا بهذا النفق الورود الزرقاء مال الاولاد هو امير شلون. لا let's go شباب، let's go. شنو راح يصير سيد برج؟ اي سكوت سكوت. اما الفائز بهذا النفق الاحمر مال الورود الحمراء هو الاستاذ ايهاب فقمة. لا ما بدي، ما بدي، ما بدي هذا النفق الاحمر، لا ما بدي. لا تعال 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 تعال، يعني اسمع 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 امير، امير راح تترك اخوك يسكن بنفق فقراء زي كذا؟ اكيد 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 اكيد. يلا يلا هسه كل واحد يروح للنفق مالته، يلا يلا راح تكتشفون شنو موجود. يلا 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 تعال تعال بكرهك يا برج. خلص تعال. لا لا وين؟ تعال والله انا بعد طحت. لا يلا يلا اصعد اصعد. يا ساتر. طيب طيب تعال معي خلينا نكتشف شنو الصناديق موجودة هنا بالنفق مالتي الازرق. يلا يلا يلا, يلا بعدين نروح نفق. يلا okay. اوه لا طحت مرة ثانية يا ساتر. لا يا اخي لا يا ساتر. يا اخي شلون راح نقدر نصعد بهذا النفق؟ اعبر اعبر زي كذا سهلة يا noob يا noob. هذا نفق خربان، نفق خربان، نفق خربان. اي وصلت. يلا خلينا نكتشف الصناديق. okay عندنا فرن، crafting table، سرير، وصندوقين. الصندوق الاول اللي هو صندوق الذهبي. اوه شنو هالغراض؟ شوف شو لقيت، شوف شو لقيت والله. اوه هي الخوذه والله طول حياتي بحلم اني اخذها. اعطيني اياها. شوف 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 قوية قوية هاي الخوذه. شوف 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 اعطيني اياها، اعطيني اياها لو سمحت. خليني اجربها، اعطيني اجربها، اعطيني اجربها. شوف شو حصلت. زمرة. ايه الدجاجة، الدجاجة المنفوخة، دجاجة. اعطيني اعطيني اجرب، اعطيني اجرب، اعطيني اجرب، اعطيني اجرب، اعطيني اجرب. شباب وبنات اذا تردون ننطي هذا الشغلات الفقمة يجربهم، ضغطوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس للاشعارات حتى ننطي. يلا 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 الله عليكم شباب، ترجاكم. نشوف الصندوق الثاني شكو داخله. دقيقة. يلا صندوق ال diamond. oh my God شنو في؟ شنو؟ okay خلي نشوف هاي شنو. دقيقة شنو لقيت؟ دقيقة ثواني ثواني. oh my God والله يا الظهرة. تريد تجربها؟ تريد تجربها؟ تعال معي تعال معي تعال معي. راح هي والدجاجة، هي والدجاجة بعد. ولكن اريدك تنام اول مرة. روح نام، خليه يختفي المطر وباكر الصبح راح اخليك تجرب النظارة. okay؟ يلا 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 يلا. لا تنسى ترى وعدتني يعني. اي وعد وعد وعد. راح المقلب يا شباب، راح نعطيه النظارة. okay okay يلا يلا تصبح على خير، تصبح على خير خالي، تصبح على خير. يلا لقيت بالكابويب. لحظة يلا يلا والله مزعج. نام خالي يلا نام، ما عاد وقت ما عاد وقت هسه. لحظة والله مزعج هذا. اليوم لعبنا باركور ولعبنا هواي شغلات خالي. يلا يلا نام نام. يلا يلا تصبح على خير. يلا يلا تصبح على خير خالي، تصبح على خير. يلا مع السلامة. اي صباح الخير. صباح الانوار يا صباح الخير يا صباح الخير. ثواني ثواني ثواني. شنو هاي؟ امير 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 يا امير. يلا جاي جاي دقيقة. اطلع اطلع برا اطلع برا اطلع برا. يلا خلينا نطلع برا. يلا يلا تعال تعال لازم تنفذ وعدك. يلا يلا تعال تعال هنا، تعال بهذا المكان. تعال تعال يلا تفضل جرب هاي ال شو اسمه النظارة. يلا جرب. what كل شيء صار مقلوب. والله خرافية. شفت كل شيء صار مقلوب. والله خرافية النظارة. يلا اعطيني الدجاجة. تجرب دجاجة، تريد دجاجة؟ تعال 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 اعطيني اياها اجربها، اجربها بس شوي بس شوي. يلا يلا خذ خذ هاي الدجاجة. يلا لحظة. اي والله غبي. اسمع اسمع امير، اي صوتك كلش حلو. ها شكو. بدي اسالك سؤال، انت سريع يعني تقدر تركض بسرعة؟ اي والله سريع كلش. يا اخي الحقني اذا تقدر. تعال رجع يا غراض الله يوفقك. تعال رجع لي. لا لا الدجاجة الي. شنو الدجاجة؟ تعال رجع لي نظاراتي والدجاجه مالتي الله يوفقك. لا هي حقي، صارت حقي خلاص. فلوس تعال راح اديك فلوس. فلوس فلوس diamond diamond فلوس. اوه diamond. هات diamond يلا هات diamond هات. oh my God يا diamond جمع diamond جمع. لا طيب يلا يلا سامحني سامحني سامحني. يلا تفضل هاي غراضك هاي غراضك. والله انت مو اخوي. لا انت ما ساعدتني. لا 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 والله انت اخوي. تعال تعال خلاص كل شيء انا وياك بالنص. شفت انا هسه حصل لي. تعال تعال ايهاب، انا عندي ستاكين diamond حصلت من النفق. راح اعطيك stack الك و stack الي تمام؟ ولكن هسه المشكلة عندنا ثلاث قطع، عندنا الخوذه وهاي الدجاجة وعندنا النظارة. يعني شلون هذني ثلاث حبات او ثلاث حبشكلات شلون راح نقسمن انا وياك؟ شلون؟ سهلة، انا اخذ شو اسمه باخذ الدجاجة والخوذه وانت خذ النظارة. راح انقلع يا ورع والله ما راح اديك شيء. شباب والله تطمع، والله تطمع. لا اخوي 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 ترى هيك تترك اخوك كذا، تترك اخوك كذا. لا خلاص خلاص اخذ. تعرف شنو؟ هسه خليني البس هاي النظارة. وهنا شباب وصلنا الى نهاية الفيديو واحنا لابسين نظاره. فاذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسون ضغط like واشتركوا بالقناه. ايوه وخر علي ورع. ضغط like واشتركوا بالقناه وفعلوا جرس الاشعارات وبس، مع السلامه. السلام عليكم.